الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد من قناة ريفيو النهارده. زي ما انتم شايفين دي مكنسة كهربائية. طبعا قبل ما نشتغل هتفق معاكم على حاجة. انا اول حاجة ما اناش صنايعي او مش اللي انا بنحب، انا هاوي يعني المكنسة دي انا اول مرة هنفكها معاكم وهنشوف العطل اللي فيها ايه مع بعضينا واحدة واحدة. طبعا اول حاجة نوصل الكهرباء زي ما انتم شايفين وقفت لوحديها كده مفيش اي استجابة، فاحنا مش عارفين العيب من ايه. ممكن يكون عيب من السلك، عيب من الزرار، الموتور اتحرق. احنا هنفك واحده واحده كده مع بعضينا ونعرفوا المشكله في ايه. طبعا انا اول حاجه طلعت الكيس بتاعها تمام عشان ابدا افك معاكم. هنبداوا نشوفوا المكنسه دي بتتفك منين. تمام. عندي هنا صغيره اهي، عندي مسافه بتاعتي نبدا نفك. دي مسافه تشيله صاحبها يعني. انا طبعا الحاجات دي بالنسبه لي هوايه. طبعا صاحبي بيقول لي عندي مسافه قلت له نفك عليها. طبعا انتوا عارفين الصناعيه طبعا ربنا يبارك لهم يعني في فلوسهم يعني في الثمن كده يبقوا غاليين شويه. فانت ممكن تكون عطل بسيط ما يستاهلش ان انت تروح بيه صنايعي مثلا يقول لك 50 60 جنيه على حاجه هايفه. وفي ناس ما عندهاش ضمير ممكن يقول لك 100 جنيه هو مش حاجه اصلا. كان فيها كسر برضه زيها بالظبط، كان المشكله كلها في الزراعه. فاحنا هنحله ونشوفه. في مصاريف ثانيه معانا احنا كده حلينا 5 مصاريف اهو. هنبدا نحلها واحده واحده كده بعدين. طبعا كده طبعا بنفتح الدنيا فتحتها. بس كده تمام خلصت. هنفتح مع بعضنا زي الحل. شفت اللي هي لازم نفكه الاول الجنب ده كده، بس اهم حاجه ما يكسرش منك. خلي بالك عشان ده داخل في خندق كده او ليه. ايوه طلع معايا اهو. طلع الجنب التاني. كده اول جنب رايح معانا. نضغط شويه بس خليكم عشان نكسر. ايوه طلعنا كده الجنب ده لسه عندي اهو. هنبدا نحلوه. احنا حلينا كده المسمار ده. الوش ده كله طبعا عايز فك اهو. طبعا تراب زي ما انتم شايفين. كل الكلام ده ان شاء الله هيتنضف ويتمسح. تمام. نبدا نشوف الزاويه بتاعتنا كلها نفس النظام كبسه اهو. تمام. في صوت سايح دلوقتي هنا. الصوت التاني اهي. وادي الزاويه بتاعنا. نضربه كده تاني، نحط الفيشه ونضربه الزاويه بتاعنا يمكن الزاويه معلق. مفيش اي استجابه اهو. هنبدا نشوف ايه اللي طلع معانا في المسمار اهو. نحلوه مع بعض برضه. في مصاريف تانية عندي. في مسمار تاني اهو. نبدأ نشوف دوت ماسك ايه. في كليب صغير هنا اهيت. يا نهار ابيض، بص الفلتر اللي عامل ازاي. ده منظر الفلتر ده. كده ولا كده نظام ده الفلاتر دي عشان ما تدخلش بره الموتور. في الغالب على ما شايف دوت الموتور ده والله اعلم محروق. احنا كده فكينا هنا. في عندي مسمارين ورا هنا نحلهم برضه. انا صراحه طبعا المفروض يعني في حد عنده مكنسه في البيت شايف عندي مكنسه برضه الحاجه وفكيت حته حته مكنسه من جوه كانت مليانه بروتان. طلعت الفلاتر دي كلها رسيتها بالميه سبتها تمشي. الفلاتر دي هي اللي بتحافظ على الموتور. لكن المنظر اللي انا شايفه ده منظر عجيب. مش عارف نوصل لمكان الطاقه. طبعا مش حد عنده يعني ايه الثقافه اللي هو يطلع ينظف زي برضه الموتوسيكلات. فيها فلتر برضه، العربيات فيها فلتر وفي الحاجات بتتنضف اول باول، بس مفيش حد عنده الثقافه اللي هو ينظف. خلاص ركبنا. ايوه بدات معايا اهو. كده طبعا الوش الايه المسامير تحت.
زي ما انتم شايفين المنظر عامل ازاي، يعني منظر فظيع. يعني المفروض نجيب فرشه دلوقتي ونبدا نمسح الاول عشان انا مش عارف نشتغل. نبدا نطلع شويه التراب دولت واول حاجه هنعملوها هنعمله تيست على السلك. هنشوف السلك ايه نظامه، هل واصل كهرباء ولا لا. هنشوف السلكين اللي طالعين. دي مكنة الشفط بتاع السلك اهي، تمام. ممكن تطلعوها كده زي ما هي، مفيهاش مشكلة. طالع منها سلكين على البورد. انا عندي طرف سلك اهوت، والتاني وصل على الموتور. المفروض انا دلوقتي بنجيب معايا الافوميتر وبنعمل قفله هنا وبنلمس نشوف هل السلكتين قافلين ولا لا. بس انا عندي هنا السلك مش باين، نحاول نبينوه. انا عندي فرد هنا، هضطر بقى نفك البورده. نخلع الفتله دي كده. هنبدأ نشوف سلك داخل على الموتور. المفروض دي تطلع على بعضيها كده عشان خاطر منفكوش مسامير. حلو المسمار ده كده اهو. كانش لازم نحل الحل ده كله، بس انا كده هحل عشان ننضف اصلا، عشان ده الفلتر مليان تراب. نبداوا نجربوا القفله بتاعتنا الاول، تمام. السلكين اهو بتوع الكهرباء اهمت. هنجيب سلك زي ده كده اهو، وهنقفل بيه الكهرباء بتاعتي. ليه بنقفل الكهرباء هنا؟ انا كده عامل قفله، فاول ما نوصل السلكين، اول ما نوصل الافوميتر بتاعي القفله هتبان معايا. بصوا كده، اسمعوا الصوت. نغير الوضع بتاعه معلش. نحط واحد هنا زي ما انتم شايفين كده. السلك مفيهوش مشكله. هنبدا بقى نجرب الزرار. هنحط واحده هنا واحده هنا اهو. ايه المشكله دلوقتي يا رجاله؟ طبعا الزرار ده بيقفل الدايره. شفتوا المشكله طلعت حاجه بسيطه ازاي؟ بس انا كده فكيت عشان ننضف. الزرار بتاعي اهوت، المفروض انا لما لمس كده الزرار المفروض يقفل الايه؟ الدايره اهو. مفيش، ما بيقفلش كده. المشكله عرفنا المشكله في الزرار. احنا ممكن بقى نفك الزرار، تمام، ونبدا نتعامل
نبدأ نحاول نصلح الزرار ده، يا اما نشتري زرار جديد. طبعا انا ايه بنحب نفك ونجرب الاول. نبدأ نفك الزرار دوت، بس عايز حاجة رفيعة عشان نفكه بيها. الزرار زي ما انتم شايفين فيه كليبسة من هنا وكليبسة من هنا. هنبدأ نفك الزرار الأول. ثانية بس أجيب عدة. أهو يا رجالة معايا الزرار اهوت، نحاول كده نزوم عليه. في كليبسة هنا اهيت، بسم الله اهوت، وفي كليبسة الناحية التانية. الزرار زي ما انتم شايفين عايز يصنفر من جوه. في جزء هنا جوه اهوت اللي زي ما تقولوا ايه مليان تراب، والجزء التاني اهوت بتاعه برضو عايز يتصنفر صنفرة صغيرة كده او يتحك. فاحنا نعرفه نصنفروه الجزء اللي هو ده. لمع معايا اهوت، تمام. والجزء اللي جوه ده نحاول ايه نكحتوه كده، يا اما تروح تشتري زر جديد. بس انا طبعا بنحب نفضل نصلح لانها حاجه شغاله وحاجه بسيطه. هنبدا نركب الزرار تاني زي ما كان راكب، تمام. السوسته اهيت هنا اشتغل اهوت. وممكن ترشه بالاكاي. تكيته برضو مش عجباني، بس انا هنحاول نشوفه كده هيشتغل ولا لا مع بعض. زي ما انتم شايفين اهوت، بصوا هنا كده سامعين الصوت اهي نورت اهي. الزرار بتاعنا اشتغل كده. القصه كلها كان عندنا في الزرار واحنا صلحناه زي ما قلت لكم يا رجاله. ممكن يكون عطل بسيط جدا، وغير كده اللي هيفك مش هينضف لك الايه الكعبله اللي عندك دي. ازاي؟ هنشوف دلوقتي الكعبله. انتوا شفتوا شكل اصلا الايه المكنسه من جوه عامله ازاي، كميه التراب. طب احنا لو شلنا الوش بتاع الموتور ده كده، اهم حاجه تعرف اماكن ده كهرباء، ده كهرباء مع الزرار، تمام. وفي واحد تاني بتاع الفيشه انا فصلته اللي هو دوت مع البورد هنا. وهنفك دوت، ده جاي من الموتور على البورد. طبعا وانت بتفك الحاجات دي خليك حنين شويه. ايوه في شفه اهي ترفعها، هي اللي ماسكه الزرار، بس الشفه هنا مقلوبه عشان كده الزرار شكله مستخبي شويه اهو. دولت بينزلوا تحت كده اهو، وترفع الايه الوش بتاعك. مفيش اكيد مفيش اسلاك تانية يعني واصله خلاص كده. لا في سلك والله كمان واصل اهو. والازرق ده في الاخر هنا اللي واصل معايا برضو على البوردة. مفيش مشكلة تعرف اماكن. يبقى احنا قلنا هنا الاسمر، هنا الازرق، وهنا الابيض. حتى لو انت تنسى، طبعا انا مصور لو نسيت هنرجع لفيديو تاني مفيش مشكلة. انت لو بتنسى برضو تكتبهم في ورقة. يبقى قلنا ابيض، اسمر، ازرق.
بصوا بقى المنظر جوه عامل ازاي. هنحاول نقرب لكم على المنظر. صراحة منظر يعني صباح الفل. طبعا دي زي ما انتم شايفين دي المفروض بتبقى محوطة الموتور كله، بس من كتر التراب ومن كتر الوساخة زي ما انتم شايفين في فلتر تاني هنا. المفروض ده الموتور من جوه عجب عجب، الموتور من جوه عجب. الموتور ده مش يعني الحمد لله لو شغال يعني. والمفروض في فلتر هنا ضايع. بصوا يا رجاله اللي بيحمي الموتور من القرف ده كله، المفروض جوه هنا في فلتر. يعني ربنا يستر كمان لما يكون ده كويس الزرار ده فصل اصلا عشان ننضف ونكتشف ان الفلتر اصلا مش موجود. في فلتر هنا بيتحط، حتى لو ضاع منك الفلتر ممكن تجيب اي حته سفنجه تحطها هنا. الفلتر ده عشان ينقي، ده طبعا شفط فبيشفط التراب. فايه اللي يمنع التراب يخش جوه؟ انا عايز اجيب لكم نص المنظر عجيب جوه اصلا. ايه اللي يمنع التراب يخش جوه؟ اهو بصوا التراب، الفلتر ده طبعا ده اهمال. انا ما شفتش زيه قبل كده. بس الموتور حتى بيلف بصعوبه من كتر التراب اللي فيه. فانا هنضطر ان انا ممكن نحل الموتور ده عشان خاطر ننضفه من جوه. ده انا مش عارف ايه ده موتور شفط. هو ممكن يكون الفلتر وقع منهم ما خدوش بالهم. والكلام ده كله هناخده نغسله تمام، ونرجع لكم تاني وانا بنركب بقى الايه الموتور عشان اوريكم النتيجه بتاعه الشغل بتاعي. هل الموتور اشتغل؟ يعني هو احنا شفنا اول حاجه العيب كان من الزرار كان بايظ واحنا عملناه. هنبداوا بقى نرجعوا تاني نشوفوا المشكله بتاعه الموتور ده، هل هو شغال ولا كده الموتور باظ. بس هو في الغالب شغال ان شاء الله. يعني احنا ايه نستبشره خيرا، بس هنحتاجه نحلوه عشان نطلعه التراب اللي دخل جوه ويشتغل معانا كويس تاني. وارجع لكم ان شاء الله بعد ما نخلص. ده كان مش نغسله، فانا يعني نحطه على السين تراب عشان خاطر بس ايه ما يدوش وقت معايا. تمام، نبدا نحط الموتور تاني كده. طبعا في حاجه عليا عشان التراب انا حسين. كده نبدا نرجع الموتور مكانه. اهو الكاوتش بتاعه. كده احنا اول حاجه الموتور هنجيبه الفرشه بتاعتنا معاك فين ونظبط كده اهي. هندخل السوري بتاعتنا تاني. انا جاهزه قلت لكم دي اول مره احل بيها او احل فيها المكنسه تشيله. احنا نتعلم مع بعض. احنا قلنا اول حاجه بسم الله، قلنا في واحد ازرق كهرباء، في واحد صغير دوت قلنا هنا ماشي كده. قلنا المصنع هنا. واخد بالك من تكوين السلوك. المكنه بتاعتنا اتجاهها كان ازاي؟ كان كده كده عشان خاطر الزرار بتاعها بره. طبعا تتأكد من حاجة كويسة هنا كده بس مكانها اهو. قلنا الراجل ده هنا تمام. قلنا دول كهرباء. نجيب الزرار بتاعنا نبدأ فعلا نركبه في اتجاهه مظبوط. ونبدأ يا رجاله نسمي كده بسم الله ونجرب معاكم.
السؤال بتاعنا هو زي ما انتم شايفين اشتغلت معانا، مش محتاجين نروح لحد. طبعا نفصل كهربتي بعد ما نخلص ونبدأ نجمع حاجتي تاني زي ما كانت. المنظر ده كده هنبدأ نركب الوش. طبعا كل حاجة تمسحها وتنضفها على قد ما تقدر. طبعا شايفين كمية التراب الرهيبة اللي احنا بنضفوها دي كان سببها ان الفلتر بتاعنا كان في فلترين يعني، في فلتر هنا والفلتر اللي هو اللي قدامنا. طبعا اهم حاجة الفلتر قدامنا عشان ده اتجاه الداخل داخل التراب. الفلتر اهو. الافضل طبعا زي ما قلنا في الحاجات دي يتركب، بس انا عشان ايه ما نضيعش وقت بنمسحها مسحه نظيفه. احنا هنا حاطين مسامير من هنا، حاطين مسمار هنا ومسمار هنا، في مسمار ورا هنا. الحمد لله يعني صاحب المكنسه دوت يعني فلوسه حلوه زي ما بيقولوا كده. اللي هو الغطي دوت كان زمان المكنسه باظت من زمان، الموتور زي ما انتوا شفتوا من جوه كان مليان بلاوي. ده ادمان طبعا او جهل بالحكايه اللي ايه الواحد ممكن السوسه دي ما تفكرش دلوقتي يعني ايه مظبوط. دي السلك اللي معاك معايا. فعلا السلك اللي معاك معانا تمام كده اهو. طبعا الفلتر ده المفروض يتنضف كل مده. نجرب تاني اخر مرة النهارده. شايفين دي السرعات بتاعتها. لو عجبك الفيديو ده مش لايك ولا فيديو جديد من قناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.